السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى كلشي يكون في صحة جيده. هذا هو اول فيديو غيكون في هذه القناة ان شاء الله، اللي هي قناة اسطره عبدو، اللي غادي نبقاو نبارطاجيو فيها ان شاء الله هاد السلالة من سلالة الدجاج، اللي هي سلالة الاسترالوب، اللي كتميز باللحم والبيض. وبحكم هذا هو اول فيديو في القناه، يعني ما تكونش شي حاجة اللي بزاف، غادي نديرو غير nettoyage للسجنه ونتكلموا على شي حاجة قليله ان شاء الله. بطبيعة الحال هذا ماشي هو اخر فيديو، مازال الفيديوهات ان شاء الله. الا شفنا ال support ديالكم والكومنتيرات، راه مازال غادي نلوحوا بزاف ديال الفيديوهات اللي غادي يفيدوكم. انتم كما كتشوفوا دابا خرجنا الدجيجات ديالنا للسطح باش يسرحوا رجليهم، باش نيت باش نخلي السجنه ديالي خاوية ونقي في خاطري. يلا الدراري، نخليكم مع التوليعه حتى نوريكم السجنه كيفاش دايرة. كما كتشوفوا الاخوان، هذه هي السجنه ديالي اللي كنخدم بها. اللي علاش لا شي فيديو ان شاء الله اللي نديرو نهضروا على التكلفة ديالها. كما كتشوفوا هي هذه السجنه اللي كنت خدام بها من كانوا فليلسات، من حيدناهم من الحضانة فاش كملوا 21 يوم. دابا راه تبارك الله راه يلا عندهم 3 شهور ونص، راه كيبانوا بحال عندهم 5 شهور. هذه السجنه كما كتشوفوا راه كتبان لكم عامرة بالريش، حيت هادي وقيته ديال البداله شهر 9. هادي هي الشرابه. الا بغيتو نديرو شي فيديو كيفاش درت صايبتها ومنين خديت داكشي، هادي الوكالة ديما كنعلق عليهم. كما كتشوفوا السجنه راه متقونه تبارك الله. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نهضروا على كل حاجة منين خديناها وبشحال خديناها. كما كتشوفوا دابا داير لهم الرملة، كنبقى نغربلها من السيمانة للسيمانه على ود النظافة وداكشي. كيف ما كتشوفوا معنا غادي نقيو السجنه دابا. تبعوا معنا étape par étape. كما كتشوفوا دابا الاخوان، انا دابا غنبدا نجمع هادشي هذا بالكراط، كل بلاصة كل جهة بوحدها حتى نساليو السجنه كاملة ان شاء الله. تبعوا معنا. وهنا كما كتشوفوا الاخوان كنغربل بهاد الغربله هادي، كنستعمل الطريقة هادي، كنهز الغربال واحد شوية باش كنقشاص عليه شوية ديال الوقت. كما كتشوفوا بحال هكا تنغربل، نبقاو غادي نبدلو الوتيره هادي كامل بحال هكا حتى نساليو الكمية كامل. كما كتشوفوا الاخوان، شوف كيفاش كتولي الرملة بعد التغربيل وقبل ما نغربلو. كاين اللي كيدير كيستعمل نجاره، انا كنستعمل الرملة كتجيني احسن. كيف ما كتشوفوا معنا هنايا كنلوح داك الرملة والريش بعد ما كنغربلوه. وهنا الدراري سالينا التغربيل ديالنا، شوفوا كي ولات السجنه كيفاش الرملة كتولي. تقريبا خنشه ديال الزبل اللي خرجنا من السجن، هذا خنشه قل شوية. وهنا اضطرينا اننا نشعلو البوله اللي كان قرب يأذن المغرب. انا كنرشو اخوتي جافيل في جميع القناش على وديت الفيروسات ولا الامراض القناة كاملين. حاولوا تنساو تقنتو ترشوا الرملة حتى هي ضروري، رشوا الشرابات الوكالات ضروري تغسلوهم بالجافيل من السيمانة للسيمانه. وهنا تنسرحوا الرملة ديالنا صافي. وبعد ما كنغسلو الشرابه والوكالة كنرجعوهم للسجن ديالهم، وكندخلو الدجاج تولعو توليعه زويونه. شوف كيفاش ولات السجنه، الشرابه نقية، الوكالة حتى هي عامرة بالعرف ديالها، حتى نتوما كتولع وكترتاح، حتى الدجاج حتى هو كيدخل للسجنه كيرتاح. دابا نخليكم مع التوليعه ديال الدجاج هو داخل السجنه بعد ما نطويها. كما شفتوا الدراري هذا هو الفيديو ديال اليوم. ان شاء الله مازال جايين فيديوهات منا القدام. خليونا commentaire، like، abonner، ولا بغيتونا نهضروا على شي حاجة في الفيديوهات الجاية ان شاء الله خليونا في commentaire.